هي هذه الرغيفه ديالنا اللي غندير معكم اليوم، هي هذه البنات. شوفوا كي جات مورقه. هانتوما هادو اللي قطعتهم مايلين، هما هادو اللي قطعتهم مايلين، وهادو اللي قطعتهم عاديين هما هادو. هادو مقطعين جاو بحال رغيفات نيت اصلا مأصلين، هما هادو البنات. هانتوما يلاه تبعوا معنا حتى الاخر تعرفوا المراحل كلها ديرها ساهله مهله. هاد الرغيفه كتوجد في الحين. يلا البنات، بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. البنات مرحبا بكم عندي، مرحبا بيا عندكم. اليوم ان شاء الله غنديروا معكم واحد الرغيفه اللي هي كتجي خطيرة البنات. هنا عندي واحد نص كيلو ديال الطحين، نص كيلو، وعندي هنا معلقه ديال الخل، وعندي معلقه ديال الجنجلان مطحون غبرة، وعندي هنا نص ساشيه ديال الخميره ديال الحلوة، وعندي شوية ديال الملحة، وعندي البنات هنا معلقه ديال النافع البلدي، وحبه حلاوة مطحونين هما هادو، مطحونين حتى هما، وعندي واحد المعلقة هنا كبيرة ديال الزبدة. انا ما درتهاش دايبه لان كنت ندير جوج معالق، ولكن حيت درت زلف معلقه ديال الجنجلان ما درتش شي سميتو. وعندي هنا كاس مخلط ما بين الزهر والماء، هو هذا. غادي نخلط هذا الشيء هذا كله، وهذا نخوي هاد الزبدة، نخويوها نحيدوها حتى هي. هنا غادي نرملو هاد الشيء هذا، ندخلو هاد سميتو كلشي غندخلو هنا. انا ما درتش vanille، انا درت النافع، ما درتش ال vanille. صافي هنا هي ديال المعلقة ديال الخل، هي هذه. عندي هنا هاد المعلقة ديال النافع، درت معلقه ديال النافع كبيرة، انا درتها الصغيرة، ودرت هنا نص معلقه ديال الخماره، وهنا المعلقة ديال الملحة. هنا غادي ندخل هاد الشيء هنا، غادي نبسبس هاد سميتو مزيان. هاد الزبدة هادي ندخلها في هاد الطحين، وغادي نعجنو بهاد الماء ديال الزهر. هادي هي البنات كتجي خطيرة هادي. هانتوما هنا كتجي سهلة ودفعه وحده. هنا هكا ندخلو مزيان هذا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. هذه ممكن ديروها نتوما في كل وقت اللي بغاها، في كل وقت. كتجي صغيرة، كتجي عملية. هنا انا ما درتهاش معمره، هي هذه. عندنا غادي نجمعوها بهذا المزهر هذا، ولا خصنا غادي نزيدو. انا عندي هنا كاس ديال اتاي، درت نصو مزهر ونصو الماء. هنا غادي نشوف شحال غادي نزيد ديال الماء. هنا عمرت واحد الكاس اخر ديال الماء باش غنشوف شنو غتهز. هنا ندخلو هاد الشيء مزيان، هاد المزهر مع الزبدة مع سميتو يتخدموا مزيان، ونحطوها البنات ترتاح واحد شوية. عبارة في الحقيقة هنا البنات نزيد هاد معلقه صغيرة، غير معلقه صغيرة ديال الخرقوم بلدي هو اللي زدت فيها حتى هو. غادي نخلطوهم مزيان باش يدخلوا هنا، باش يتجانس هاد سميتو الخرقوم مع هاد العجينة. هي واخا راه حنا غندلكوها. باش ندخلو فيها هاد غير بشوية نخوي الماء باش ما نجريوهاش. هنا غادي نزيد تقريبا واحد نص كاس هذا ديال الاتاي، نص كاس غادي نزيد شوية. هنا هو بقى ليا نص ديالو. هنا نجمع هاد الشيء هذا. العجينة غادي نجمعها مزيان. اش قلبت هنا؟ نجمعها مزيان وغندير صافي. هنا غندير لها واحد البلاستيكه نجمعها فيها ونخليها ترتاح شوية ونرجع معكم. هنا غادي عاوتاني نطويو هاد الجهة هكا. هكذا زيروا هاد الراس الاول يتزير. نكمل معكم غير هادي باش نطول عليكم. خصنا تشد هادي بلاصتها، هادي ممكن توقفوا هكا هكذا. كتشد راه غتبقى تدور بوحدها، غتبقاو تشدو هكا وتجروا لعندكم هكا باش تدوروا باش يجيكم محربل. دابا هو هذا. دابا هنا غنمشيو به هكا هكذا بانسو نهزو الماء البنات. عندي الماء، ندير بانسو هكا باش تلصق مزيان، تلصق هي هادي هكا. نتوما ها هي لصقات، خليوها هكا على هاد الجهة، ونعاوتاني نديرو هاد الجهة الماء. البنات غادي نغسلوها هنا. غادي نمشيو نقليوها دابا، نديرو الزيت سخن ونقليوها ان شاء الله الرحمن الرحيم. حنا معاكم هنا نبداو بسم الله. نرميو الاولى بعدا واحد لتر. شنو غدير؟ برميله وحده صافي مزيان. غادي دابا ندير 6 6، ندير الكسرونه صغيرة وهي ثقيلة. دائما البنات حاجة ثقيلة فاش تقليو، لان الحاجة الخفيفة ما كتصلح تقلي. هنا غادي نسميتو وغنقص البوطه الزيت. كتفرك البنات، كتفرق وحده على اختها هكذا، نخليهم يتحمروا مزيان. هادي طيب كتحمر مزيان من الفوق ومن التحت، في الحقيقة كتجي مقرمله. انا غنبقى معكم مراحل حتى الاخر حتى تقدر تكمل القلي ديالها ونحيدها. هي اصلا كتولي خفيفة ملي كتقلى، كتخفاف فيها بزاف. هذاك الماء اللي كنلصقوها به ما تحلاتش البنات، كيجيو معتبرين، كيجيو فيهم واحد المذاق خطير. البنات واخا ديروا الحاجة صغيرة قليله وديروا الزيت، ولكن الزيت خصها تكون كثيرة باش كتحمر، ما كتجي محمرة مقاده، ما كتجيش مشوطه من جهة ولا بالوسط ديالها ولا شي حاجة. حيت كاين اللي كيدير المقله فيها غير شوية ديال الزيت وتيرميها. حنا صاوبنا تنضحيو بالزيت ونضحيو بكلشي الزيت، لان الواحد ماشي خسر بزاف ديال الحوايج، خسر تماره وخسر هذا ويزيد يتشطر على والو. المهم يكمل وصافي. مهما ما نطي ديري شي حاجة خصك ديريها هي هذيك. كنبغيش انا نضرب تماره على الخوا. هانتوما ها هي طابت. هانتوما خصها غير تذهب، كتجي مذهبه. ونهزوها نرميوها في العسل. هانتوما هنا هي مذهبه. هنا واخا هكا كتهزي وحده بوحده باش كنقطرها من الزيت. هي فاش كتدخل عاد تزيد تكمل، ملي كتكون تدخل العسل كتعاود تحمر، لان العسل تيكون لونه سميتو. هانتوما كتجي في الطاجين البنات، لكن هذه جات خطيرة في الحقيقة. هكا كنقطرها مزيان غير بشوية، لان ما خصكمش تزربوا على هذا الشيء هذا، ما تحسوش الزربه. ها هو هادو هما، لان الزيت راها هي هذيك. هادو فهما طابو. الجهة باقا كلهم باقا لهم ديك الجهة وحده طابت، جهة وحده طابت وجهه لا، جهة تحمرات وجهه لا. غنبقى نهز وحده وحده. شوفوا ال filetage ديالهم، ال filetage ديالهم باين. هنا غادي نطولش عليكم الفيديو البنات، حنا قربنا نساليو مع دور الرغيف. البنات هنا سالينا، هي هذه الرغيفه ديالنا، هادشي اللي خرجت لنا، وهذا هنا نص كيلو. شوفوا البنات كي جات مرقه البنات، جات واحد المذاق فيها جا روعه. هانتوما نقسم معكم، شوفوا سمعوا القرمشه ديالها. هانتوما الطريق هو هذا، هانتوما ورقة على خدها كطيب على مهل، ما تطيبوهاش تحرقوهاش. هانتوما جات كلها كي برا كي لداخل. هي هذه الرغيفه ديالنا ديال اليوم. شوفوا كي جات ما شاء الله، كلها هكا جات. هانتوما هكا مفرقه. هي هذه البنات، هي هذه الرغيفه ديالنا ديال اليوم. يلا البنات بارطاجيو، ديروا like، يوصلكم جديد ان شاء الله. هانتوما كلها جات هكا كي اللور كي القدام، وجات الورقة ديالها رقيقه بحال ديال سميتو ديال الفيلو، ورقتها جات رقيقه وعاد قطعتها. يلا البنات تبارك الله عليكم، فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم.